حنان، اشنو الصعاب اللي عشتي في الحياة اللي خلاوك بحال هكا دمعة قريبة في عينك، انت مرتاحة وعايشة مزيان و tout va bien، ولكن كاينة غصة في القلب، لأن اللي كيشوفكم راه ما تيشوفوكمش هكا، تيشوفوكم فرحانين والحياة زوينة و la vie est belle، ولكن الحياة عكس هاد الشيء تماما. داكشي كتعيشو في الكواليس ماشي هو اللي في الضو نهائيا. اشنو اللي خلاك تكوني بحال هكا؟ شنو عشتي؟ واش الصدمات ديال الناس؟ واش الغدر ديال الناس قراب؟ اشنو اللي خلاك تكوني حنان اليوم مألمه؟ شوف، انا انسانه الحمد لله متفائلة جدا وسعيدة في حياتي، mais كاينه واحد الحاجة اللي طيحتني، واحد الحاجة اللي وما عمرها غتبرى. هي الموت ديال باباك؟ هي الموت ديال بابا. الله يرحمه. الله يرحمه. انا ما كيعجبنيش نهضر في هادشي بزاف، ولكن هذه الحاجة اللي هرساتني. هرساتك. وعمرها تبرى. هاد الوجع اللي لداخل ما عمره ما غادي يبرى. فاش كيموت الاب كيتهرس الظهر. كيتهرس الظهر، و بعض المرات كنقول بابا، كنكون كنهضر مع ماما وكنجبد بابا الله يرحمه في الهضره، كنتوحش هذيك الكلمة ديال الاب، ديال بابا. كنقول بابا وكن كتهضري معاه حنان؟ كتهضري معاه؟ bien sûr. كتهضري معاه؟ bien sûr. شنو كتقولي ليه؟ الله يرحمه حنان، الله يرحمه، الله يرحمه. نمشيو انا وياك للفقرة المواليه، صافي؟ الله يرحمه. انا عارفه هذا الموضوع شحال مؤلم ليا وليكم، بزاف الناس اللي فقدوا الاباء ديالهم، كنتمنى اللي عندهم والديهم الله يخليهم ليهم.